بسم الله الرحمن الرحيم. مع الجزء الثاني من شرح كتاب الصيام. ومن أكل شاكا في غروب الشمس فلا يصح صومه، لأن الله تعالى يقول: ثم أتموا الصيام إلى الليل. والفرق بين من أكل شاكا في طلوع الفجر ومن أكل شاكا في غروب الشمس إن الأول بان على أصل وهو بقاء الليل، والثاني أيضا بان على أصل وهو بقاء النهار، ولا يجوز أن يأكل مع الشك في غروب الشمس، وعليه القضاء. ونعلمنا أن أكله كان بعد الغروب فلا قضاء عليه، ويجوز أن يأكل إذا تيقن وغلب على ظن أن الشمس قد غربت، وله أن يفطر ولا قضاء عليه حتى لو تبين له بعد ذلك أنها لم تغرب. ودليل جواز الفطر يظن الغروب مع أن الأصل بقاء النهار حديث أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: أفطرنا في يوم غائم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم 17، وإفطارهم كان على ظن قطع قولها في هذا الحديث. ثم طلعت الشمس 45 من غابت عليه الشمس وهو في الأرض، وأفطر وطارت به الطائرة، ثم رأى الشمس فلا يلزمه الإمساك، لأن النهار في حقه انتهى، والشمس لم تطلع عليه بل هو اطلع عليها. لكن لو أنها لم تغب وبقي 5 دقائق ثم طارت الطائرة، ولما ارتفعت الشمس باقا عليها ربع ساعة أو ثلث، فإن صيامه يبقى، لأنه ما زال عليه صومه. 46 والجماع من مفطرات الصائم وعظمها تحريمه، ودليل قوله تعالى: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. الإجماع منعقد على أنه مفطر. 47 ومن جامع في نهار رمضان فعليه القضاء والكفار، ويشترط لذلك 3 شروط. الأول أن يكون ممن يلزمه الصوم، وإن كان ممن لا يلزمه الصوم كالصغير فإنه لا قضاء عليه ولا كفار. والثاني أن لا يكون هناك مسقط للصوم، كما لو كان في سفر وهو صائم فجامع زوجته فإنه لا إثم عليه ولا كفار، وعليه القضاء فقط، لقوله تعالى: وإن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. الثالث أن يكون فيه قبل أو دبر، والقبل يشمل الحلال والحرام، فلو زنى فهو كما لو جامع في فرج حلال. والجماع في الدبر غير جائز، فمن توفرت هذه الشروط السابقة وحصل منه الجماع فعليه القضاء، لأنه أفسد صومه الواجب، فلزمه القضاء كالصلاة، وعليه الكفارة احتراما للزمن. والحديث أبي هريرة الثابت في الصحيحين قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله هلك. قال: ما لك؟ قال: وقعت على امرأتي وأنا صائم. فقال صلى الله عليه وسلم: هل تجد رقبة تعتقها؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم 2 شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: هل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال: لا. قال: فمكث النبي صلى الله عليه وسلم، فبينا نحن على ذلك أتى النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيها تمر، والعرق في مكتل. قال: أين السائل؟ فقال: أنا. قال: خذها فتصدق به. فقال الرجل: أعلى أفقر مني يا رسول الله؟ فوالله ما لا بتيه أهل بيت أفقر من أهل بيتي. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت النيابة، ثم قال: أطعمه أهلك. وبناء على هذا لو كان هذا في قضاء رمضان فعليه القضاء لهذا اليوم الذي جامع فيه، وليس عليه كفارة، لأنه خارج شهر رمضان. ولا فرق بين أن ينزل أو لا ينزل، فإذا أولد الحشف في القبل أو الدور فإنه يلزمه القضاء والكفارة. وإذا جامع دون الفرج فأنزل فعليه القضاء دون كفارة، لأنه أفسد صومه بغير الجماع. ومثاله أن يجامع بين فخذي امرأته وينزل. المرأة كالرجل في الحكم، فإن كانت مطاوعة فعليه القضاء والكفارة، لأن الأصل تساوي الرجال والنساء في الأحكام إلا بدليل. وأما إذا كانت المرأة معذورة بجهل أو نسيان أو إكراه فلا شيء عليها، وكذلك الرجل إذا كان معذورا بجهل أو نسيان أو إكراه. 50 وإن كان صائم في سفره فجامع زوجته في نهار رمضان فهذا يفطر، لأنه جماع من المفطرات، وليس عليه كفارة، لأنه لم ينتهك حرمة الصيام، حيث أن الصوم لا يجب عليه في السفر ويلزمه القضاء. 51 وإن جامع في يومين من رمضان، بين جامع في اليوم الأول وفي اليوم الثاني فإنه يلزمه كفارتان.
وإن جمع في 30 فثلاث كفارات، وإن جمع في كل يوم من الشهر ف30 كفارة و29 حسب أيام الشهر، وذلك لأن كل يوم عبادة مستقلة. وإن جامع في يوم واحد مرتين فتلزم كفارة واحدة عن الجماع الأول، ولا تلزم الكفارة عن الجماع الثاني، لأن الجماع الثاني لم يرد على صوم صحيح، لأنه ليس صائما الآن ويلزمه الإمساك. إن كل من أفطر لغير عذر حرم عليه أن يستمر في فطره، ولا فرق بين أن يكون الجماع واقعا على امرأة واحدة أو اثنتين، فلو جامع الأولى في أول النهار والثاني في آخر ولم يكفر عن الأول فعليه كفارة واحدة. وكفارة الوطن في نهار رمضان عتق رقبة، فإن لم يجد رقبة أو لم يجد ثمنها فصيام شهرين متتابعين، فلا يفطر بينهما يوما واحد إلا لعذر الشرع كالحيض والنفاس بالنسبة للمرأة، وكالعيدين وأيام التشريق، أو لعذر حسي كالمرض والسفر للرجل والمرأة، بشرط أن لا يسافر الأجل أن يفطر، فإن سافر الأجل أن يفطر انقطع التتابع، فإن لم يستطع الصيام بإطعام 60 مسكين، وقد سبق دليل ذلك. والطعام في هذه المسألة يتقدر بل يطعم بما يعد طعاما، فلو أنه جمعهم وغداهم أو عشاهم أجزاء ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم قال للرجل الذي جامع أهله في نهار رمضان: هل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ ومن لم يجد سقطت الكفارة، لقوله تعالى: لا يكلف الله نفسا إلا ما أتاها. ولا واجب مع العجز، فتبرأ ذمته ولا شيء عليه حتى لو أغناه الله في المستقبل، لأن الكفارة سقطت عنه. باب ما يكره ويستحب وحكم القضاء. 54. لا يكره للصائم جمع ريقه وابتلاعه، ولا يقال إن الصوم نقص بذلك، وعلى ذلك فلا يجب التفل بعد المضمضة، ولا بعد شرب الماء عند أذان الفجر، ولا عند جمع الريق بسبب القراءة، فإنه لم يعهد عن الصحابة رضي الله عنهم إنه يتفل حتى يذهب طعم الماء، بل هذا مما يسامح فيه، ولكن لو بقي طعم الطعام كحلاوة التمر أو ما أشبه ذلك فهذا لا بد أن يتفله ولا يبتلعه. 55. ويحرم بلع النخامة على الصائم وغير الصائم، لأنها مستقذرة وربما تحمل أمراض خرجت من البدن، ولكن لا تفطر إذا وصلت إلى الفم وابتلعها، لأنها لم تخرج من الفم، ولا يعد بلعها أكلا ولا شربا. 56. والدم الذي يخرج من اللسان أو اللثة أو الأسنان لا يجوز بلعه لا للصائم ولا لغيره، لعموم قوله تعالى: حرمت عليكم الميتة والدم، وإذا وقع من الصائم فإنه يفطر. ويكره أن يذوق الصائم طعاما كالتمر والخبز والمرق، لأنه ربما ينزل شيء من هذا الطعام إلى جوفه من غير أن يشعر، فيكون في ذوقه لهذا الطعام تعريض للفساد الصوم، إلا إذا كان لحاجة فلا بأس. والحاجة مثل أن يكون طباخا يحتاج أن يذوق الطعام لينظر ملحه وحلاوته، ويشتري شيء من السوق يحتاج إلى ذوقه، أو امرأة تمضغ لطفلها تمرة أو ما شابه. 58. ويكره للصائم يمضغ علكا قويا، والقوي هو الشديد الذي لا تفتت، لأنه ربما تسرب إلى بطن شيء من طعمه إن كان له طعم، فلم يكن له طعم فلا وجه للكراهة، ولكن مع ذلك لا ينبغي أن يمضغه أمام الناس، لأنه يساء به الظن، وما الذي يدريهم أنه علك قوي أو غير قوي، أو أنه ليس فيه طعم أو فيه طعم، وربما يقتدي به بعض الناس فيمضغ العلك دون اعتبار الطعم. وإن وجد طعم العلك القوي في حلقه أو طعام الذي يتذوق للحاجة فلا يفطر، لأنه ليس هناك دليل يدل على أن مناط الحكم وصول الطعام إلى الحلق، فأحيانا يصل الطعام إلى الحلق ولكن لا يبتلعه ولا ينزل إلى الجوف. 59. ويحرم العلك المتحلل لا بلع ريقه، وهو الذي ليس بصلب، بل إذا علكته تحلل وصار مثل التراب، فهذا حرام على الصائم، لأنه إذا علكه لا بد أن ينزل معه شيء، لأنه متحلل يجري مع الريق، ويفسد الصوم إذا بلع منه شيئا، فلم يبلع ريقه فإنه لا يحرم، كما لو كان الإنسان يعلك العلك فلما تحلل لفظه أو كان يعلكه ويجمعه ثم يلفظه ولا ينزل جوف. القبلة للصائم تنقسم إلى قسمين: الأول جائز له صورتان: أن لا يصحبها الشهوة إطلاقا، مثل تقبيل الإنسان أولاده الصغار أو تقبيل قادم من سفر وما أشبه ذلك، فهذه لا تؤثر ولا حكم لها باعتبار الصوم، لأن الأصل الحل حتى يقوم دليل على المنع. أن تحرك الشهوة ولكنه يأمن من إفساد الصوم بالإنزال فلا بأس به، النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم.
الثاني محرم، وهو إذا كان لا يأمن فساد صومه، فيحرم إذا كان ظن الإنزال بأن يكون شابا قوي الشهوة شديد المحبة لأهله، فهذا لا شك أنه على خطر إذا قبل زوجته في هذه الحال، فهذا يحرم عليه أن يقبل لأنه يعرض صومه للفساد، ودواعي الوطء كالضم ونحو حكمها حكم القبلة ولا فرق. 61 ويسن لمن شتمه أحد وقات أن يقول إني صائم، يقول صلى الله عليه وسلم فإن امرئ شاتمه وقاتل فليقل إني امرئ صائم إني صائم. 62 ويسن السحور، ويسن تأخير اقتدام الرسول صلى الله عليه وسلم واحتسابا للخيرية التي قال في صلى الله عليه وسلم لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر وأخروا السحور، وفي تأخير رفقا بالنفس لأنه إذا أخر السحور قلت المدة التي يمسك فيها ويأخره ما لم يخشى طلوع الفجر، من خشي طلوع الفجر فليبادر ويسن تعجيل الفطر ونبادر به إذا غربت الشمس لحديث السابق. 62 وسن يكون الفطور على رطب، فإن عدم فتمر، فإن عدم فما، يقول أنس رضي الله عنه كان صلى الله عليه وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات فإن لم تكن تميرات، فإن لم تكن تميرات حسوات من ماء. 64 وسن يقول ما ورد عند الفطور وهو اللهم لك صمت على رزقك أفطرت اللهم تقبل مني إنك أنت السميع العليم. ووردت آثار أخرى في أسانيدها ما فيها، لكن إذا قال الإنسان فلا بأس. 65 ويسن التتابع في القضاء فلا يفطر بين أيام الصيام في القضاء، بذلك 3 وجه. الأول أن هذا أقرب إلى مشابهة الأداء لأن الأداء متتابع إنه أسرع في إبراء الذمة. الثالث أنه أحوط لأن الإنسان لا يدري ما يحدث له، فلهذا كان الأفضل أن يكون القضاء متتابعا. 66 لا يجوز تأخير القضاء إلى رمضان. آخر حديث عائشة رضي الله عنها قالت كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان، أي لا أستطيع شرعا تأخير لما بعد رمضان، ويجوز القضاء في أي شهر متتابع أو متفرق. 67 ويجوز التنفل بالصوم قبل القضاء ما دام الوقت واسع وصومه صحيح ولا يأثم، ولكن الأولى أن يبدأ بالقضاء. 68 وأيام الست من شوال لا تقدم على قضاء رمضان، فلو قدم صارت نفلة مطلقة ولم يحصل على ثوابها، الذي قال صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم اتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. 69 لو أخر القضاء إلى ما بعد رمضان كان بلا عذر كان آثما ويلزمه القضاء فقط فلا يلزمه الإطعام لعدم الدليل. 70 من مات وعليه صيام رمضان أو كفارة ونذر استحب لوليه قضاءه ولا يجب ونما استحب أن يقضيه. 71 ومات عليه حج نذر فإن وليه يحج عنه، ودليل أن امرأة سألتنا صلى الله عليه وسلم أن أمها نذرت أن تحج فلم تحج حتى ماتت، فقال لها رأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضيته؟ قالت نعم. قال أقضوا الله فالله أحق بالوفاء. وكذلك أيضا حج الفريضة، ودليل على ذلك حديث ابن عباس يا رسول الله أن فريضة الله عبادي بالحج أدركت أبي شيخا كبير لا يثبت على الراحل فأفحج عنه؟ قال نعم. فإذا جازت النيابة عن الحي لعدم قدرته على الحج فعن الميت من باب أولى. 72 ولا يصح الاستئجار من يصوم عنه لأن مسائل القرب لا يصح الاستئجار عليها. صوم التطوع يسن صيام 3 أيام كل شهر سواء كان متتابع أو متفرق، والأفضل أن تكون أيام البيض، وأيام البيض هي 13 14 15 ومن صلى الله عليه وسلم بصيامها. 74 ويسن صيام الاثنين والخميس وصوم الاثنين أوكد من الخميس، ويسن الإنسان يصوم يومين الاثنين والخميس من كل أسبوع. 75 ويسن صوم يوم الجمعة، ويسن صوم 6 من شوال لقول صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم اتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. 77 ويسن صوم شهر المحرم والذي يلي شهر ذي الحج، وصومه أفضل الصيام بعد رمضان لحديث النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. وأكدها صوم العاشر ثم التاسع، لأنه صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عاشر فقال احتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. 78 ويسن صوم 9 ذي الحجة وتبدأ من أول أيام ذي الحج وتنتهي باليوم التاسع وهو يوم عرفة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم من أيام العمل الصالح فيه أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. 79 وأفضل الصوم التطوع صوم يوم وفطر يوم، يقول صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عمرو بن العاص صم يوم وافطر يوم فذاك صيام داود عليه السلام وهو أفضل الصيام. 8 ويكره إفراد رجب بالصوم لأنه من شعائر الجاهلية،
وذكر إفراد يوم السبت بالصوم الحديث لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم. وإن صح هذا فيحمل على النهي عن إفراد، وأما جمعه مع الجمعة أو الأحد فلا بأس. يقول صلى الله عليه وسلم الجويري وقد وجدها صائمة يوم الجمعة أصمت أمس؟ قالت لا. قال تصومين غدا؟ قالت لا. قال فأفطري. 82. يحرم صوم يوم الشك وهو يوم 30 من شعبان، ويحرم صوم العيدين لأنه صلى الله عليه وسلم نهى عن صوم يوم العيدين. ويحرم صيام أيام التشريق. أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله، ولا يلزم الإتمام في صيام النفل. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أهله ذات يوم فقال هل عندكم شيء؟ قالوا نعم عندنا حيث. قال أو أريني. يقول العاجة فلقد أصبحت صائما، فأردت إياه فأكل. 86. ولو فسد النفل فإنه لا يلزمه القضاء. باب الاعتكاف. ثبت الأحاديث من ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان، وهي تنتقل فتكون عام ليلة 21 وعام ليلة 29 وعام ليلة 25 وليلة 24 وهكذا، فبذلك يكون الجمع بين الأحاديث، ولكن أرجى الليالي 27. وما جاء في فضل قيام ليلة القدر. قال صلى الله عليه وسلم من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وأوتار العشر آكد ويدل عليه حديث النبي صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم قال تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. 90. تخصيص ليلة القدر بالعمرة بدعة، لأنه له تخصيص العبادة في زمن لم يخصصه الشارع بها. 91. من علامات ليلة القدر قوة الإضاءة والنور في تلك الليلة، طمأنينة القلب، انشراح الصدر للمؤمن في هذه الليلة، تكون الرياح فيها ساكنة، إن الله يري الإنسان الليل في المنام، كما حصل ذلك لبعض الصحابة أن الإنسان يجد في القيام لذة ونشاط، إن الشمس تطلع الصبيحة ليس لها شعاع. 92. يستحب الإنسان يدعو فيها بما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. الاعتكاف هو لزوم مسجد طاعة الله، فخرج بذلك لزوم الدار. 94. الاعتكاف يكون لطاعات خاصة كالصلاة والذكر وقراءة القرآن. 95. هل العزلة عن الناس أفضل أم لا؟ إن كان في اجتماعه بالناس خير فترك العزلة أولى. والاعتكاف مسنون في كل مسجد في كل مساجد الدنيا مكان للاعتكاف وليس خاص بالمساجد الثلاث، ولا يسن الاعتكاف إلا في العشر الأواخر من رمضان فقط. ولا صح الاعتكاف إلا في مسجد تقام فيه الجماعة ولا يشترط أن تقام فيه الجمعة. وصح اعتكاف المرأة ويسن بكل مسجد. ودليل مشروعية اعتكاف النساء اعتكاف زوجات النبي صلى الله عليه وسلم في حياته وبعد موته. المرأة تعتكف ما لم يكن في اعتكافها فتنة، فإن كان في اعتكافها فتنة فإنها لا تمكن من هذا. 100. ولا صح اعتكاف المرأة في مسجد بيتها وهو المكان الذي اتخذته مصلى، لأنه ليس مسجد حقيقة ولا حكما. ومن نذره الاعتكاف أو الصلاة في مسجد معين لم يلزم الاعتكاف أو الصلاة في المسجد الذي عينه. والله أعلم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد.